السلام عليكم ورحمة الله وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد مع قناتكم قناة قاسم أبو وليد. بهذا الفيديو راح نجاوب عن أكثر الأسئلة يلي بتدور براسكم حول استعمال طنجرة النينجا، وراح أقدم لكم إن شاء الله نصائح ذهبية عن تجربة شخصية راح توفر عليكم كتير تعب وكتير جهد وكتير من التجارب الفاشلة وحتى الكهرباء. فسواء كنتم مبتدئين أو محترفين أو حابين تشتروا طنجرة النينجا، راح تشوفوا بهذا الفيديو معلومات مهمة جدا عن استعمال هالطنجرة، فجهزوا لنا قهوتكم وشكلسونا بإعجابكم ويلا نبدأ. أول قسم رح نبدأ فيه هو الأسئلة الشائعة. بما أنه نحن صغار كانت شغلة أهلنا وعملتهم يخوفونا من طنجرة الضغط، فأول سؤال بتبادر لذهننا: هل طنجرة النينجا آمنة؟ والجواب نعم، طنجرة النينجا آمنة 100% إن شاء الله، فهي بتحتوي على أكثر من 10 أنظمة للأمان. وبهذا الفيديو أخواتي مجرب أفتح فيها الطنجرة وهي فيها شوية ضغط، مستحيل تفتح الطنجرة معكم. وبنفس الوقت أخواتي أي خطأ إلكتروني راح تعطيكم الطنجرة E8 وبعدها مستحيل تشتغل الطنجرة، أو حتى إذا فيها أي تنفيس كمان مستحيل تضغط الطنجرة، فاستعملوها وأنتوا إجريكم وإيديكم بمي باردة. وبنفس سياق السؤال هذا سؤال تاني: هل ممكن تنفجر طنجرة النينجا؟ كمان الجواب لا، ولكن مثل ما بنقول الحذر واجب. مثلا إذا كانت الطنجرة فيها ضغط ما نحاول نفتحها، أو عند استعمال كمية كبيرة من البقوليات لأنها بتطالع رغوة أثناء الغلي، فنستعمل برنامج ناترول ريليس، شارع عنه بفيديو سابق رح خليكم رابطه بصندوق الوصف. أما بالنسبة للسؤال الثالث: هل هي أسرع فعلا؟ والجواب نعم ولا بنفس الوقت. نعم بالنسبة للأكلات يلي بتطول على الغاز العادي، مثل سلق اللحوم بكميات كبيرة، أو السجقات أو ورق العنب، أو أي أكلة بتحتاج لوقت طويل على الغاز العادي، فبطنجرة النينجا أقل شيء بينزل وقت طبخ الأكلة للنص، أو في أكلات ما بتحتاج لربع الوقت يلي بنحتاجه على الغاز العادي. أما بالنسبة لجواب لا، والمبرر له إنه طنجرة النينجا بتحتاج وقت لحتى تحضر البخار، تقريبا بين ال 15 لل 20 دقيقة. وبالنسبة لوقت تحضير البخار بيختلف حسب درجة حرارة المي يلي مستعملينها، لذلك يفضل دائما نستعمل مي سخنة قدر الإمكان. ولكن بشكل عام بالنسبة لكميات الأكل الصغيرة أو الأكلات يلي ما بتحتاج وقت طويل على الغاز العادي، فغالبا راح نلاحظ أنه وقت طبخها على الغاز العادي تقريبا متساوي مع وقت طبخها بطنجرة النينجا. فلهيك بنصح إذا فرضا عم نعمل كاسة رز نعملها على الغاز العادي أفضل من أنه نعمله بطنجرة النينجا. أما إذا كنتوا عم تستعملوا كمية كبيرة فبنصحكم تستعملوا طنجرة النينجا لأنه راح يكون معكم الوقت أسرع. وبالنسبة للسؤال الرابع: هل بتستهلك كهرباء كتير؟ والجواب لا، طنجرة النينجا تعتبر من الأجهزة الموفرة جدا للطاقة. واخواتي انا مستعمل جهاز سمارت للطنجرة بيعرف مصروفها بالضبط قد ايه شهريا. فعلى سبيل المثال مثل ما انكم شايفين اعلى شهر مستهلك حوالي 18.5 كيلو واط ساعة. فاذا كان سعر الكيلو واط عندي 30 سنت، 30 ضرب 18 او بنقول 20، فبيطلع حوالي 6 يورو تقريبا مصروفها الشهري. وهذا المصروف جدا منخفض اذا قارناها مع الطباخ الكهربائي. وبالنسبة للسؤال الأخير: هل طنجرة النينجا بتغنيك عن القلاية الهوائية؟ والجواب طبعا نعم، طنجرة النينجا بتغنينا عن القلاية الهوائية وبتغنينا عن شغلات كثيرة بالفرن، وبنفس الوقت هي كمان طنجرة ضغط، فبتريحك من عدة أجهزة بالمطبخ، وبصير استعمالك للطناجر جدا قليل لأن راح تستعمل كله بطنجرة النينجا. ومن هذا المبدأ أنا بشوف سعرها جدا مناسب إذا قارناها بثلاث أجهزة موجودة بالمطبخ موجودة بجهاز واحد، وسعرها من موقع نينجا تقريبا حوالي ال 250 لل 260 يورو، لأنه دائما عاملين عليها عروض. أما بالنسبة للصح والغلط باستخدام طنجرة النينجا، أول شغلة صح ممكن نعملها بطنجرة النينجا تنظيف الحلقة المطاطية أو الحلقة السيليكون بعد كل طبخة، منشيلها منليفها ومنحطها على جنب لا تنشف، ومنرجع منركبها بمكانها. هي أمر ضروري كرمال ما يعلق فيها الريحة، وبعدين بصير تنظيفها صعب. بالنسبة للشغلة الثانية والصح واللي لازم نعملها كمان بعد كل طبخة تقريبا أو بعد الطبخات الدسمة أقل شيء، هي تنظيف الطنجرة بالبخار. طبعا اخواتي انا بستغرب من الاشخاص يلي بتقول تنظيف طنجرة النينجا صعب. طبعا صعب اذا تركنا الطنجرة شي شهر وبعدها اجينا ننظفها، اكيد ما رح تنضف معنا الطنجرة. ولكن بالحقيقة سهل جدا تنظيف طنجرة النينجا، مجرد بنعبي بقلب الطنجرة حوالي اللتر من المي. واخواتي المي كافي لتنظيف الطنجرة، ولكن اذا بدكم شيء افخم بتقطعوا لكم ليمونة وبتحطوها بقلب المي، او كاسة شاي من الخل الابيض كمان حطوها بالمي كمان ممتازة.
وإذا ما عندكم كمان معلقة صغيرة من كربونات الصودا بقلب المي كمان بتعطيكم نظافة فخامة. وإذا مو متوفر عندكم شيء، المي لحالها بتكفي وبتوفي، لأنه أحدث الأجهزة العالمية حاليا بتعتمد على التنظيف بالبخار الساخن. وبعدها بنحط على النظام الأول، بننزل على البرنامج الثاني برنامج ستيم، بنحط الوقت 10 دقايق وبنكبس على زر ستارت لتبدأ الطنجرة. بنكون هون عم نليف الجليات، و10 دقايق بتزمر الطنجرة وبتكون خلصت وبتكون نطفت وكل شي فيه زفر موجود على الغطا نزل بقلب المي. بنشيل هالطنجرة بنليفها وبنترك الغطا مفتوح. وهون بنكون وصلنا للنقطة الثالثة، يلي هي ترك الغطا مفتوح لحتى تنشف الطنجرة بالكامل. ما بيصير نسكر الطنجرة إذا فيها رطوبة، لأنه هي طنجرة ضغط، وإذا سكرنا الغطا رح يضل فيها رطوبة وما رح تنشف المي وممكن يصير فيها روايح. فإحنا لازم نخلي الغطا مفتوح لحتى تنشف الطنجرة بالكامل، وبعد ما تنشف إذا ما بدنا نستعملها بنسكرها وبتكون أمورنا تمام. أما بالنسبة لأكبر الأغلاط المرتكبة باستعمال هي الطنجرة، بيجي بالمرتبة الأولى استعمال بخاخ تنظيف الفرن أو تنظيف الدهون بتنظيف غطاء طنجرة النينجا، وهذا للأسف رح يؤدي لدمار هالطنجرة وخرابة بالنهاية. والسبب بسيط وسهل جدا، بكلفكم سؤال للست الوالدة أو ستكم أو جدكم إذا موجودين، وقلتوا لهم بنقدر ننظف طنجرة الألمنيوم بالكلور أو بالفلاش المتعارف عليه عند الكبارية؟ فراح تلاقوا الجواب راح تسلخكم زورة غير شكل وتقولكم بس قربتوا الفلاش أو الكلور على الألمنيوم راح تشيل هاي الطنجرة وتكبها بالزبالة. والسبب العلمي إخواتي إنه الفلاش أو الكلور بتفاعلوا مع الألمنيوم، وهذا التفاعل بيخلي الألمنيوم يتاكل وبنفس الوقت يطلق غازات سامة، وكمان بتحول لونه للأسود والأصفر. فبنصحكم وبشدة، لأنه غطا طنجرة النينجا من الألمنيوم، عدم استعمال بخاخات تنظيف الفرن والدهون، لأنه كلها بتحتوي على مادة الكلور، والتنظيف فيها رح يسوي الغطاء أسود بزيادة. وهون بيجينا سؤال، حطوا لي الجواب بالتعليقات، اسألونا الست الوالدة أو ستكم شلون كنتوا تنظفوا طناجر الألمنيوم. كمان اخواتي إذا حابين تنظفوا الطنجرة بشكل عميق، أنا عامل فيديو خاص لتنظيفها بشكل آمن وفعال، رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف. أما بالنسبة للنصائح الذكية يلي بنصحكم فيها بعد استعمال طنجرة النينجا لوقت طويل، أول شغلة بنصحكم تشتروا طنجرة إضافية داخلية من موقع شركة نينجا، بيجي مع الحلقة المطاطية أو الحلقة السيليكون وسعرها حوالي 25 يورو. وبنصحكم إخواتي تخصصوا طنجرة للقلاية الهوائية ولسلق اللحوم بشكل عام، وطنجرة تخلوها بس لاستعمال الضغط والأكلات يلي بتلزق والحساسة. والسبب إخواتي إنه استعمال الطنجرة على القلاية الهوائية أو لسلق اللحوم رح يؤدي لتغيير لونها، وبتصير الطنجرة بتلزق وبنفس الوقت بتتجروح. فاتبعوا هاي النصيحة وإن شاء الله رح تريحكم كتير. وبالختام إخواتي، إذا عجبتكم الحلقة وحابين نعملكم حلقة جديدة، كتبوا لنا أسئلتكم بالتعليقات وشو بيخطر ببالكم، وإن شاء الله إذا تجمعوا رح نعملكم حلقة تانية. ولا تنسونا من إعجابكم بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم يلي عم يفكروا يشتروا طنجرة النينجا، كرمال تدعمونا ونقدم لكم إن شاء الله فيديوهات تعجبكم. سلام.